1202 مع إميل جعيط بمساهمة البنك العربي لتونس ATB. محترفون في خدمتكم. نجموا نتمتعوا بهالمميزات هذه من خلال الدراجة، معناها سهل جدا الحواسة فيها. وقت اللي نحوسوا نجموا نطلعوا على لي مونيمون هيستوريك، يعني المواقع الأثرية اللي هي متعد معناها تعد المئات، إلى جانب معناها التمتع بالهواء النقي، معناها البحري إلا معناها ينعش ويطيل في العمر كما قال فلوبير. عسلامة ومرحبا بكم. اليوم دورتنا في 1202 باش تهزنا البقعة ينتجوا فيها حاجة ما تغيب على طعام، وديما كي نعطوها يقولوا حاشاكم. عرفتوا هاشي؟ باهي نزيد نقرب لكم، هي موجودة في صفاقس على البحر. زد صعبت عليكم نسبة. باهي اسمو احنا ايش باش نزوروا اليوم مع سيريدا ديريكتور دو لا كوتوزال دو تينا. ملاحة صفاقس هي ملاحة من 3 ملاحات معناها تابعين للشركة العامة للملاحات التونسية. C'est une saline donc on est alimenté par l'eau de mer et jusqu'à saturation et on produit le sel. Donc l'année où il n'y a pas de production, il n'y a pas de sel. Voilà, donc il n'y a pas de gisement du sel. معناها تقول لي انت اللي ميسرة كما يمشي يجني الزيتون يمشي يجري تجني والملح. Exactement, c'est une activité agricole. ملاحة صفاقس عجوبة، بحر وماء وسماء ورمل والوان يهبلوا ويتبدلوا، يتعداو من الازرق السماوي للاخضر كباري ومن الاحمر غبره للعنابي والليلة. الملاحة محلولة على البحر، الوانها تتبدل في الصباح وفي القايلة. احلى وقت نجموا تزوروها فيه هي العشية مع غروب الشمس. دايوغ فما برشا ناس يمشيو ديما يعملوا دورة في الملاحة، منهم شكون يمشي يشم شوية هوا، منهم شكون يعمل مارش، ومنهم شكون يعمل تصاور ولا يتفرج في العصافر. الملاحة est une zone humide protégée رمسار. في العالم فما 2331 سيت بروتيجي، منهم 6 في تونس. والملاحة d'un point de vue ornithologique est très importante dans le monde. وما نلقاوش خير من سي حبيب دالنسي ornithologue expert international et très actif dans l'association des amis des oiseaux باش يقول لنا علاش. C'est la zone où on peut voir les plus grandes espèces par rapport aux autres zones. Par exemple, l'échelle, on peut voir dans une quarantaine d'espèces. Mais les salines de Sfax, on peut voir un peu plus de 80 espèces. Les principaux sont les espèces globalement menacées, c'est-à-dire la sarcelle marbrée et le fuligule neuroca. Le fuligule, c'est une espèce de canard qui est mondialement menacée. D'accord. Donc elle est présente, elle niche. S'il y a entre 2 et 6 couples, le site il est automatiquement protégé. C'est un oiseau vulnérable qui est nicheur, sédentaire, migrateur. On a à peu près 12 000 oiseaux. الفلامون بالنسبة لتينا تقع العام الكل. خاطر تينا هي تخدم si on peut dire 3 rôles. الرول الأول هو c'est un site de passage transitoire. الرول الثاني site d'hivernage. Bon, rarement la nidification, mais الأهم حاجة هو فيه هو comme un jardin d'enfants. كيفاش بس تقولي كيفاش جاردان دونفون. بون لي فلامون في الميديتراني كسوا اورينتال بيان اوكسيدونتال يعيشوا في تركيا، ايطاليا، فرنسا، اسبانيا. هذوما عندهم دي سيت بيان اميناجي بيان بروتيجي. السانكون الاولين قبل ما يعيشوا يجيو يعديهم في تينا، دونك الجناج نتاعهم يعديوها لهنا وبعد 5 ans ils vont nicher ailleurs. Pour quelle raison ils vont nicher ailleurs? Il fait plus chaud, il y a plus de lits. Et Koulkaïl, pourquoi il ne ferait pas des bébés ici? Oui, c'est un oiseau très farouche. S'il est menacé, donc il ne va pas nicher. D'accord. Donc nous, ici, on a le sanglier, c'est une nouvelle espèce pour Sfax. Puis les chiens errants. Bon, la saline crée des îlots pour l'identification de ces oiseaux, mais il y a toujours le sanglier qui peut nager, qui peut pénétrer dans les eaux. Puis il y a l'homme aussi. Voilà, le décor est planté. راكم تقولوا ايش بها هزتنا مال جعيت للملاحة، ايش باش نعملوا؟ هاوجيكم الحديث. اليوم فما اسوسياسيون اسمها المغامرون تقترح تبسكيلة في الملاحة. Autrement dit, elle propose des circuits de rando vélo dans les salines de Tina. الفكرة زينة، l'énergie positive, la démarche écologique et durable وتمكننا أن نستغل ثرواتنا الطبيعية autrement. Les débats et les polémiques على ثروات بلادنا ماهوش موضوعنا، والبروجي هذا شد انتباهنا على خاطره أوريجينال، يستغل بقعة انسوليت et apporte une nouvelle activité de loisir للمنطقة et un produit touristique attractif جديد.
اسمعوا سي توفيق القايد المندوب الجهوي متاع صفاقس يحكي لكم على المنتوج. الخرافة بسيطة جدا، لأنه كان نرجعوا الأمور الأصل نلقاو أنه صفاقس كانت عاصمة الدراجة، واليوم تسترجع هالمكانة متاعها، واليوم جمعية معناها المغامرون اللي تشجع على استعمال الدراجة، وكانت ثم معناها مبادرات، وكنت حتى مؤمام ركبت معهم وعملنا دورة في المدينة للتعريف به هذا. وكما قلت سيادتك أنه لوندغوا انسوليت في الملاحات اللي فيها 1740 هكتار تقريبا للاكتشاف، وفيها كذلك هي معناها خزان كبير وموطن متاع طيور مهاجرة، أكثر من 100 معناها نوع من الطيور المهاجرة، كي يقولوا 100 نوع توصل حتى ل 200 ألف طاير معناها اللي يجيوا الغادي، جميع الأنواع موجودة. ونجم نحوسوا بالدراجة ونتمتعوا بالمناظر الخلابة، لأنه الملاحة واللي باسان متاع لاغيكولت متاع الملح فيهم ألوان وفيهم غفلة متاع لوميير يعمل 66 كيف، وللناظر وللمصور ينجم يتمتع بهذا، لأنه البيست كاروسابل وما فيهاش حتى إشكال ومحمية، وما ثماش إكراه بلا على اليمين وعلى اليسار، لأنه اليو معناها مغلق، هو تدخلوا كان اللي عنده نشاط ولا عنده كذا. وكذلك للدارس وللطالب وللعالم وللباحث وللشيبي والشباب، الناس كلها تنجم تمشي، لأنه الحواسة في وسط السالين معناها رائعة وممتعة وسهلة المنال، إلى جانب أنه يوصل للمنطقة الرطبة، المنطقة رامساس اللي هي محمية كذلك، واللي تمثل معناها خزان للطيور المهاجرة، وعندنا أنواع من الطيور موجودة كذلك كان في منطقة تينا في المنطقة متاع الملاحة، ومش موجودة حتى في مكان آخر في العالم. وبالتالي هذه تمثل معناها نقطة جلب كبيرة ومنتوج سياحي يلزمنا نروجوا بعد التشخيص وبعد الدياغنوستيك. قلت أنه تنجم تكون ثم سياحة فريدة ومتميزة بما تتميز به ولاية صفاقس بمختلف في المناطق متاعها، من المواقع أثرية، من أكلات تقليدية، من معناها مناطق رطبة، ومن الملاحة اللي هي من أهم الملاحات تقريبا والوحيدة اللي تصدر كميات كبيرة للعالم، معناها تصدير معناها مباشر، والبرد وقربها معناها للميناء التجاري يخول لها كذا. وهذا وقت اللي نمشيو بالدراجة نجموا نكتشفوا هذا ونجموا نتمتعوا، لأنه في الملاحة زاد هناك مختصين في الطيور ومختصين في معناها إنتاج الملح، ويشرحوا للزائر وبارك الله فيهم. ونحب خاطر في كل مناسبة زرناهم كانوا مستعدين باش يرافقونا وباش يعطيوا المعلومات الشافية والكافية لكل الدراجين ولكل الزائرين اللي معناها بمختلف أعمارهم، ويبسطوا المعلومة، وكانت في مستوى البرودوي هذا جديد كيفاش فوزالي لو كوميرسياليزي، شنو هي لانفورماسيون، وين نجموا ريزيرفي، وعبد متعدي هون يحب يجيبوا صغيرات ولا يحب يعمل آلت ولا يحب يعدي نهار، كيفاش يعمل؟ احنا مندوبية الجهوية للسياحة بالشراكة مع جميع المتدخلين في قطاع السياحة وعلى رأسهم ولاية صفاقس برمجنا ودرسنا وبرمجنا 6 مسالك سياحية تهم ولاية صفاقس الكل، منهم المسلك متاع الملاحات، وهذا متوفر عند جميع وكالات الأسفار الموجودة بجهة صفاقس. فوالا 1002 سي فيني بور اجوردي. كانت هذه دورة في ملاحة تينا وتعريف بالبروجي متاع الفيلو توريزم متاعها. المرة هذه مشينا لصفاقس، والمرة الجاية زعما وين ماشيين؟ ألف 102 مع إيميل جعيط بمساهمة البنك العربي لتونس ATB. ATB محترفون في خدمتكم.